نصيف نصيف، دقيقة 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 يا جماعة، تعال تعال، نصيف نصيف، دقيقة دقيقة يا طارق، نصيف نصيف، زيح زيح شوي، طب زيح شوي، خلص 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 خلص، نصيف نصيف يا جماعة، سيبوني طيب شوي بدي احكي معه، ما حدش يمسكني. طب دقيقة شوي، طلع علي، انت شو الطريقة اللي بتحكي معي فيها؟ انت شلون عم تحكي معها؟ انت كيف تحكي معي؟ انت شلون عم تحكي معها؟ حبيبي حبيبي، شفت حالك شلون عم تحكي معها؟ دقيقة شوي دقيقة، انت بترضى على اختك هيك حكى معها؟ يا زلمة زين اختي، زين انت بترضى على اختك هيك حكى معها؟ دقيقة دقيقة، انتوا ما تعملوا هيك يا جماعة. قاعد كل شوي قاعد طلع علي، طلع زين اختي، زين اختي، انا بدافع عنها مش انت بدافع عنها. انا بدافع عنها، دافع عنها وانا بدافع عنها كمان. بس تغلط معها انا وطي صوتك، وطي صوتك، وطي صوتك، وطي صوتك، طلع علي طلع علي، انت اللي تهجمت علي مش انا تهجمت عليك. ليه عم تعيط علي؟ مش شايف حالك؟ يا ابن الناس اسمع، انا مش اناني، انا مش اناني، انا مش اناني، انا دوري خلصته. انا هاكل هم محمد. ليه عم تزت عم تقول ليك الانانيين؟ شوفوا مين انانيين. لان هي الانانية بتحكي على دورها. شو حكت شيء اناني؟ انا روحت صوتي عندي. طلع علي طلع علي طلع علي طلع علي طلع علي، بس بس طلع علي طلع علي. انا زينة عشت معها هون 3 اشهر، مش مستنيك انت تيجي تدافع، انا بغلطش معها اصلا. اتفقنا؟ اللي حكيته هلا واللي عملته عيب، اللي حكيته واللي عملته عيب. طلع علي، مش رح توصل بيوم من الايام اني امد ايدي عليك ولا تمد ايدك علي لانه عيب. اتفقنا؟ okay ماشي. ونطوطه ثاني مرة ما بدها يا رمضان، لانه لما بدها تكبس مع ربي، لما بدها تكبس مع ربي بضربكم كلكم وما حدش يفرق عندي. تكبس مع ربي مش شايف واحد، بضربك ما حدا بيضرب حدا هون، ما حدا بيضرب حدا، ما حدا بيضرب حدا، بضربك بفرقش عندي، بس انا بعمل باصلي قاعد وراح اسكت. ها بعمل باصلي وراح اسكت، بس انا مش خايف منك. طلع شو بحكي، طلع شو بحكي، طلع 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 الاحترام كيف بيجي مع منور. شايف منور؟ شايف منور كيف؟ خلص خلص خلص. بدنا نهدى لانه عندي هلا ال éval، انت éval ك مطول، رح تهدى رح تكن، خلص ما بدها. انا هديت، انا لا تهكل همي. انا هديت، انا هديت، انسى كل شيء راح صوتي، ولا تترك اشياء تاثر. لا هي بحة حلوة بتصير البيس. يلا تعال ساعدك، خلص ما بدها. طلع فيي، تذكر عيون ابوك نصيف. واحد بيجي بيعيط، انا بعيط كل مع بعض، خرب الدنيا وحكى وشلحني ولبسني مرة، ولسه بيقعد بيتنطوط على شو عم تتنطوطوا؟ بس انا بدي افهم على شو هون عم نصيف. طب مش الحال بس البيس مشان مشهدي انا هلا، حرام عليكم مشان الله، تقاتلتوا عملتوا قصة وانا مشهدي هلا بدي فوت. ما كان ناقصني غير واحد يقعد يتنطوطوا كله بعيط، قال ولا تصيروا انانيين ومدري شو بقى. في دور، غيرنا الدور 10 مرات ليظبط الدور الزلمة وما زبط معه. انا بمراء كل واحد بصير بغير باخر لحظة، شو دخلني؟ ما دام الشغلة هيك بدها تشتغل، هيك بدها تشتغل بشتغل. خلص خلص نصيف خلص. انا بس البس هاي، بدي البس هاي فوق ترتيها. معك الشروال وينه؟ وين الشروال اللي كانت؟ انا بدي البس شروال وانا قلتي لي هيدي الجلابية مع محمد مش رح يلحق يشلحها وهيك. طيب يلا، هذا اذا لحقت اربطه هيك على خصرك فوق الجلابية. ايه هو هيك. تعال اعمل لك يا استنى. زبط خلص. ما انت زعوري مانك لابس شروال، بيلفلفوا حالهم لفلفه. دخيلك انا موافقة هيك، هو الفكرة. هذا كتافك ولا على خصرك؟ خلص كرمال ابوك، كرمال ابوك لا عاد تحكي، خلص حاج، حتى لو سمعته كرمال ابوك وحياة ابوك يا ناصيف. وحلفت انا حلفت انا بحياة ابوك بدك تنسى. انت طلبت مني لما بصير شيء انا بذكرك، وحياة عيون ابوك يا ناصيف عم بحلف بعيون ابوك، لو شو ما بتسمعت هلا بتسكت لنخلص ال éval ات. okay ليخلصوا ال éval ات بتهدى القصة وبتحكوا على رواق. عيب في عالم عم تتفرج علينا، انت قلت لي. وقف يا زمان شي لحظة بسنيني، وقف يا زمان، وقف يا زمان شي لحظة بسنيني، وقف يا زمان أنا قلبي عطشان عطيني هالإنسان، أنا قلبي يلا يلا. زمان. ايه؟ كرمالنا بس انا راح صوتي ضحيت. انا راح خلص. شو فيكم كده ليش؟ شو مفكر كل واحد؟ خلص طيب. وين مايكي انا؟ مايكي وين؟ مغربي استنى مايكي.